احنا النهارده موضوعنا هيكون عن حزب الاصلاح والنهضه. حزب الاصلاح والنهضه كان نشأته من 4 سنين. فيا ترى احنا وصلنا لفين النهارده من اهدافنا اللي كنا عايزينها من 4 سنين؟ والله يا مي، احنا الحمد لله نعتبر ان احنا قطعنا اشواط جيده جدا. لان احنا كنا من ساعه ما بدانا واحنا كان قدامنا حاجه من حاجتين. يعني نبدا نتعامل مع الواقع السياسي زي ما هو بحركات رد فعليه، ونتعاطى مع الواقع السياسي زي ما هو كان موجود. وانت شفتي الفتره اللي فاتت كان فيها كثير من التغيرات، او ان احنا كنا ناخد الطريق الاطول وان احنا نبني حزب صحيح على قواعد حزبيه سليمه. زي ما بتبني اي عماره لازم يكون لها اساسات وتطلع صح عشان تتحمل البنى بعد كده. وده الخيار اللي احنا اخترناه في حزب الاصلاح والنهضه، ان احنا نبدا نعد كوادرنا صح، نعمل هياكل حزبيه مظبوطه، نبدا نتوسع بالتدريج في المحافظات على قد امكانياتنا وعلى قد قدراتنا وطاقتنا الماليه والعدديه. وده فعلا اللي عملناه. يعني احنا كنا نازلين الانتخابات اللي فاتت ب 10 مرشحين، و10 مرشحين لان احنا كنا الحزب الوحيد اللي رفض ان هو ينزل ناس بره الحزب او مش على مبادئ الحزب في الانتخابات. فكل الكوادر اللي احنا كنا منزلينها دي كوادر حزبيه تم اعدادها في الاصلاح والنهضه، تدريبها في الاصلاح والنهضه. والا كان ممكن الاعداد دي تتضاعف بشكل كبير جدا. واحنا عرض علينا فعلا فرص في محافظات كتير ان في ناس تنزل باسمنا او ندعمها، حتى ولو دعم خفيف او دعم اعلامي، وتنزل باسم الحزب. والحزب لم يتبنى هذه الرؤيه، لان هو كان عايز الناس اللي تنزل تمثل الحزب يكونوا من ابناء الحزب، وهو اعدهم الاعداد المناسب. طبعا احنا دلوقتي بعد تاجيل الانتخابات احنا مستهدفين ان احنا بالنسبه لنا هننزل اكثر من 15 مرشح. ولو طالت فتره التاجيل هتبدا العدد بيزيد. والعدد بيزيد ليه؟ لان في حقيقه الامر احنا عندنا طريقه احنا شغالين بيها. لما احنا بالنسبه لنا بيبقى عندنا عدد كافي من الكوادر اللي تصلح انها تكون وحده حزبيه في اي اسم او اي مكان، هيجوا ده في اللحظه دي نبدا نقول ان احنا نقدر نفتح مقر هنا ونقدر ننزل مرشح هنا. احنا موجودين في القاهره، هننزل 3 مرشحين على الاقل. اسكندريه عندنا عدد كبير ماسك كل اسكندريه، واقفين لحد محرم بيه. هننزل في كفر الشيخ، هننزل في البحيره 2، نازلين في شمال سيناء. فاحنا بالنسبه لنا بنتوسع بالتدريج. حزب الاصلاح والنهضه بدايته كانت في اسكندريه، دلوقتي بقينا كام محافظه؟ احنا دلوقتي 5 محافظات شغالين فيهم، واحنا عاملين مبادره اسمها مبادره القاهره الكبرى ومبادره الدلتا. مبادره القاهره الكبرى ان احنا بالنسبه لنا هننطلق من القاهره، هنشتغل في الجيزه وهنشتغل في القليوبيه. وفي مبادره الدلتا هنشتغل في كل محافظات الدلتا انطلاقا من البحيره ومن كفر الشيخ. وهنعمل مقر في الصعيد، يا في سوهاج يا في اسيوط، وهننطلق منه لمبادره الصعيد. بنبدا من محافظه وبنبدا ناخد المحافظات اللي جنبها. طيب احنا عرفنا انه في 4 سنين بقينا بدل محافظه 5، فدي حاجه مبشره. طيب احنا عرفنا وصلنا لحد فين دلوقتي؟ طيب ايه القادم؟